وانت واش راك تحوس؟ والله غير يقول لك io mi trovo male ma io coro non è ancora riservato tutto. بالطليانية يقول لك io mi trovo male mon mio cuore non è ancora riservato tutto donna mon cœur n'est pas donné que femme. بالك هي c'est pas une seule femme، مانيش عارف. أوه، عطيتها لنا شغل كلود بارزوتي، عطيت لنا وحده la più bella cosa di te, unica cosa sei. Sì amico, sì mi amore, siamo presenti in Italia amici, buono benvenuto. ايه، وتقولوا يغبو، ما هذاش طلياني، يغبو الباتشينو ما كيحب. إيه. Ça fait plaisir حكيت معاك. Bon, la première des choses اللي تكون عنده الكلمة. La deuxième des choses, la vengeance. وشنو la vengeance؟ نموت على واحد عنده la vengeance. انت حبيت تزوجي بويكا تيتا وشنو، جون كلود فون دام باش Non, سويدن. واحد كي يكون كيما نقولوا vraiment il est sûr de lui و vraiment على بالو واش راهو يدير، شغل ما تكونش عنده كيما نقولوا le premier problème يحبس. استنى استنى، تلفتيها لي هذه تاع لازم تكون عنده la vengeance، ما فهمتش انا كي تاع la vengeance. عبا كي درتي لي stop في دماغي، ما عندي بزاف ما حبسوليش راسي في الحصه هذا، تلفتيها لي كيما تما في الفيلم. Je vais te dire, je vais te dire. والله tu sais فاش تعجبني عندك la vengeance، كيفاه؟ زعما واحد كيما نقولوا يقلل من قيمته ولا كيما نقولوا تكون عنده شغل شخصيه، voilà، يكون شغل يديفوندي، ماشي. لا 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 لا، استنى استنى استنى، عاودي فهميني مليح. انت لازم normalement ديري émission complète معاك. شوفي، تبعيني مليح، عاودي فهميني تاع la vengeance هذه كيفاه، اعطيني exemple مليح. نعطيك un exemple، par exemple. اعطيني un exemple. Voilà, par exemple زعما تكون كاش عفسه، زعما نقولوا حقروه بالعين، ولا par exemple صارت له حاجه في خدمته، ولا par exemple شغل تكون عنده la vengeance، ماشي ça veut dire يتضارب ولا ما تكون عنده شغل شخصيه، شايف كيف؟ استنى استنى. شغل يعرف يتحدث، يعرف يتكلم، يعرف شغل يحطك كيما نقولوا عند الحد تاعك بلا ما يربح لك العيب، فهمتني؟ لحمي تشوك. هادي la deuxième. Tellement مخي خدم لحمي تشوك. مانيش نهضر على زعما نقولوا واحد دالو بلاصتو في الخدمه، زعما واحد دالو بلاصتو في الخدمه، دالو بلاصتو في الخدمه باش يخدم هو. ما يسكتش، ما يسكتش. يفونجي. لازم. لازم يفونجي. انا شوف، انا نحب واحد تكون عنده الخساره وكما نقولوا والربح متقابلين. اما انت راجلك مور العرس directement سركاجي. نموت على اللي يدخل سركاجي. يا ربي علاه. ما بصح اللي يدخل على حقه، ماشي اللي يدخل parce que دار عفسه ولا، يعني اللي ديفوندي على حقه. فهمت دوكا تيك exactement شنو حابه نوصل؟ انا فهم. واش بداو يبانوا لك الجناين؟ ماشي parce que بديت نيماجيني فيك مزوجه ومن بعد راجلك يقول لك شو يا عمري، غدوه غير ما كانت تسنايني على غير الخير، غدوه ان شاء الله سركاجي ان شاء الله، ومن بعد تبع. نقول يا خلاص، واش تقولي له؟ نقول له روح مهني، قفتك ماكلتك كل حاجه تلحقك، ارقد مهني. Surtout لو كان نعرف باللي par exemple دارها كيما نقولوا عفسه، يعني parce que شغل سمع هضره ولا parce que شغل تقاس فيه عفسه ولا ارقد مهني. خلاص. انا نقول له ارقد مهني. بويكا بويكا. انا شغل نحب واحد كيما نقولوا ماشي يدير اللي عليه، parce que علاش؟ Tant qu'il est sûr de lui، هو au fond de lui il est sûr، كيما نقولوا c'est pas la peine، كيما نقولوا مديريش انا يدير كلش كلش، تعرف هذيك تاع كلش. تلفتيها لي ولا غير ما فهمتش انا ما Oui. اه مش حل ما واش حبيت نقول لك، خلاص مالا 35، 32 ans. Oui. OK، رايحه بها طويله على حساب الهضره هذه. اه بزاف، طويله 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 طويله، ما تيماجينيش. يعني ما.